والله أحلى يوم حق المدرسة، إن شاء الله دوم نروح المدرسة ونتعلم. السلام عليكم، يعطيك العافية. الله يعافيك، طول عمرك. مستعدين؟ طبعا مستعدين. اليوم أحلى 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 بلد وأحلى يوم في الدولة كلها. شنو الكشخة هذا اليوم؟ في المدرسة. وحق مستانس؟ إيه. إيه اليوم دراسة؟ إيه. مستعد حق المدرسة؟ إيه. شلون استعديت حق المدرسة؟ ما سويت شيء، بس كليت ريوق، بعدين غسلت وبدلت، بعدين جيت المدرسة. والله أحلى يوم حق المدرسة. شنو توعد أمك؟ ايش راح تصير؟ راح أتفوق، راح أكون شاطر. إن شاء الله. الجنطة الخضراء. عرباوي أنت؟ عرباوي؟ لا. ها شنو عيل؟ مدريد. مدريد بيفوز. إيه. وأنت؟ تنجح؟ إيه. إن شاء الله. أكيد. الأول ولا الثاني؟ أول.